يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم، اللهم بعزتك وجبروتك وقوتك وانتقامك وقدرتك على الخلق، اللهم أنت ربنا وربهم، خالقنا وخالقهم، اللهم أبطل وأنسف وزلزل عقد السحر المرشوش، اللهم أبطل وأحرق وانسف وزلزل عقد السحر المرشوش، اللهم أبطل وأنسف وزلزل عقد السحر المرشوش الذي وطأته الأرجل وباطن الأقدام، الذي وطأته الأرجل وباطن الأقدام، الذي تخطاه المصاب بقدمه، اللهم ابطل وانسف عقده، اللهم ابطل وانسف وزلزل واحرق كل عقدة يا قوي يا متين، اللهم انسف وأحرق وزلزل كل سحر تحمله الأقدام والساقين، اللهم أبطل كل سحر لرصد على عتبات البيوت والمحلات، اللهم أبطل وانسف كل سحر لرصد على الشركات والمؤسسات، اللهم أبطل كل سحر لرصد على الرجال والنساء، اللهم أبطل كل سحر للرصد على الرجال والنساء، اللهم أبطل كل سحر للرصد على الشباب والفتيات، اللهم أبطل كل سحر مرشوش حول المنزل وفي فنائه وفي سطحه، اللهم أبطل كل سحر مرشوش حول المنزل وفي فنائه وفي عتباته وسطحه، اللهم أبطل كل سحر مرشوش في غرف النوم والمطابخ والحمامات ودورات المياه، اللهم أبطل كل سحر تحمل الأقدام والساقين للتعطيل والتفريق والمرض والإيذاء، اللهم انسف عقده، اللهم أبطله، اللهم انسف عقده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا. كل سحر مرشوش هباء منثورا، كل عقدة هباء منثورا. اللهم أبطل سحرا وحل عقدا وفك ربطا وأخرج عيونا ومسا وحسدا بحولك وقدرتك يا عزيز يا قدير.